النعت. ليه قال لي يا نور الطبيب ليه اعطاني كريم عملتها قبيلة على وجهي، قال لي ليه، قال لي ما تمسيش حتى شيء، اعملي الكريم وكاهو، حتى الصابون ما تغسليش وجهك بالصابون. اعطاني كريم نمسح مسحان، نغسل في وجهي قبيلة، نعمل فيه هكا بالشويه بالماء. تتفكروا 3 سنين التالي، وين 3 سنين عمناول منين جيت ماشية للبحر، وواحد قال لي يا قداش حوت، تتفكروها منين تقلبت عليا المقله، تحرقت ساقي الكل، تقلب عليا الزيت في شوشة السنين في نفس الشهر تحرقت في وجهي. عمناول تقلب عليا الزيت، والحمد لله اني شفيت وارتحت، ما بقاتش ال traces نتاع المكائن، الحمد لله اني شفيت، ساقي كلها تحرقت اللطف، وتوا وجهي في نفس الشهر صارت لي سبحان الله الزيت. اوه عاد ذاك على المباشر قال لي يا قداش طيبتي حوت، وانا ماشي انا وصحابي برشا، تقلبت عليا المقلب حوتها بدنيتها بزيتها في نفس الشهر هذا. انا الشهر هذا عاودت تحرقت في نفس الشهر، عينيه مازالت تتبع فيا ظهر لي لليوم. هما هذوما دجاجتين طابو سايي، ما فهمتش علاش يظهروا بيض عندكم، حمر هما، مش هم حمر حمر، ليهم حمر وليهم بيض، يعني جايين على الاصفر. OK توا نشلل هذا. طباخة فنان الله يحفظك عايشة. هذا الزبيب كيفاش يفوحوا هذوكم اسمعوا، اللي عنده مطعم ولا حاجة يحبني نعمل له اشهار نجيه، ما فماش حتى مشكل، راهو نعرف نعمل اشهار، نعرف نعمل فيديوهات مزيانين. خلينا نخدم على روحي، علاش مادة وجهي هكاك نحكي معاكم ونتسابب معاكم. اكتبوا عندك عندهم مطاعم يجوني نعمل لهم اشهار وما يخلصنيش نفرج فيه خلق ربي.